الخير، صباح النور. كي صبحتوا؟ اليوم جاتني كرتونة كتشبه لديك الكرتونه اللي جاتني، يعني ماشي كرتونة عادية ديال les commandes، وقلت ما غادي نحلها حتى نحلها انا وياكم. تقدر تكون commande، تقدر تكون هديه، ما عرفتش بالضبط. المهم يلا معايا. هنايا كما كتشوفوا، ملي كنشوف هاد الورقة هذه بحال هكا كنعرف بانها شي هديه خاصة بيا. كتكون السمية ديالي هنا وفيها هاد اللعيبة وفيها هاد اللعيبة يا اختي. المهم يلا هو معايا نكتشفوا شنو هذا. يلا اختي، يلا اختي، وجدي راسك. عرفت هاد الشهر هذا ما شاء الله شحال ديال الهدايا. واحد الهدية بعدا باش نصحح لبعض الناس اللي سولوني على المسابقة ديال نوفيتش. واحد الهدية كنت خديتها، هذيك ديال العام اللي فات، واحد المسابقة ديال نوفيتش كان فيها اكبر عدد ممكن غيدوزوا الفريق ككل ديال نوفيتش، وفيهم ثلاثة تقريبا يكونوا في الكود الشخصي. هذيك راه شحال هذه باش دازت، حيت جاو بزاف ديال القائدات كيسولوني واش هذه ديال 5 ديال نوفيتش. لا، ماشي هي هذه ديال 5 ديال نوفيتش. ما فيهاش السونسونيت، فيها غير وفيها يمكن هي la gamme، الله اعلم. المهم ماشي هي، قديمة هذيك، هذه قديمة ديال 5 ديال نوفيج، مازال كاع ما تسالات، باقي مازال فيها الشهر الجاي باش تكملوها وتربحوا حتى نتوما بحال هذاك الشيء اللي ربحت انايا، اللي هي ديك الاله ديال غسل الوجه وكلشي، فهمتوا؟ هذه غنكتشفها معكم عاد نقول لكم ديالاش. خليكم معايا بلاتي. باش كنعرف ان هذيك هاد الكرتونه ديالي، حيت انا عندي LPO كيجوني كاع الكراطن ديال البنات لداري، باش كنعرف ان كيكون فيها واحد الحاجة بحال هكا فيها العنوان والكود وكلشي والسميه، يعني ديالي. صباح سامي. يلا بسم الله، يلا اختي بسم الله. تخيلوا تكون عاشي commande وغنساو داروا لي هادشي. بديت تكون شمس العشيه، والله تنبارطاجيها معكم عادي. لا cadeau، والله الا cadeau. قولوا لي اش كتظنوا كاين في هذا الكرتون؟ قسما بالله. واو بلاتي ثقيلة بعدا، اول حاجة ثقيلة. ها هي كوكوط، شفتوها كوكوط البنات، ياكو كيفاش هاد la cocotte هادي كي دايرة؟ والله يا الحبيبة ها هي كوكوط كبيرة، شفتوها كوكوط كبيرة. ديك اللي كيكون عندها داك سميتو اش كيقولها الكرونسات ولا شنو، كيكون تحت كتكون كحلة من الداخل ما كتلصقش. déjà عندي وحده خدمت عليها، قيمت الناس ديك الساعة وخدمت عليها. بالنسبة لهادي تاني ها سمعوني هادوك البريكيكات، هادي المسابقة اللي كانت دارت لنا اوريفلام ديال الناس اللي كيقيدوا الناس، يعني المسابقة ديال اكثر واحد دار اكثر تسجيلات، ياك كان الاول وكان الثاني وهذا. هادو كانوا غادي يمشيو فندق مده يومين، واللي تابعهم غياخذ هادي كوكوط وشنطه، ياكو هذا ما كان كوكوط. انا نيت باغا الكوكوط الصراحة، اللي بغيت اللي عجبتني هي اللي زينة. المهم غادي نعاود نذكركم البنات، الله يسهل عليكم. بالنسبة للبنات اللي مسجلين في اوريفلام، هادشي علاش كنا كنهضروا دائما، كاينين كادويات بزاف، كاين بزاف ديال les challenges كديروا اوريفلام، خاصكم غير تخدموا عليهم. تيجلسي باقا نهضر معنا، خاصكم غير تخدموا عليهم. شكرا لكم كاملين نتوما اللي متبعوني. ها شتي نتوما خطرات كتشوفوا الفيديو وما كتخليوش ال commentaire ديكم، الله يهديكم. المهم بغيت نقول لكم، بغيت نقول اوريفلام شكرا، لانك كتعطينا تشالنجات وتحديات اللي باش احنا نزيدوا القدام وفي نفس الوقت ناخذوا كادويات. وبالنسبة لهاد la cocotte البنات، بالنسبة اللي بغات تشريها حنايا خديناها فابور صح، نتوما اللي بغات تشريها راها زوينة بزاف بزاف، ما كتلصقش. وكما قلت لكم هي عندها واحد السمية، هي مغلفه وديك السمية ديالها ما كنعرفش نقولها. المهم راه نتوما ديروها في الكومونتيرات باش البنات يعرفوها. تحياتي لكم وصباحكم مبروك، والله يكثر الكادويات والهدايا يا سيدي ربي ويعطينا على قد نيتنا. تحياتي.